في قلب مدينة إدفو الصغيرة بين الأقصر وأسوان، وعلى ضفاف النيل مباشرة، بيقف واحد من أعظم وأجمل المعابد المصرية القديمة، معبد الإله حورس. يرجع بناء المعبد للعصر البطلمي، لما بدأ بطليموس الثالث بناؤه يوم 23 أغسطس سنة 237 قبل الميلاد، واحتاجوا حوالي 180 سنة علشان يخلص تماما في عهد بطليموس الثاني عشر سنة 57 قبل الميلاد. المعبد كان مكرس لعبادة الإله حورس، إله السماء والحماية، ومش بس كان مكان للعبادة، لكنه كان مركز علمي وتجاري مهم في المنطقة. مساحة المعبد حوالي 7000 متر مربع، وبيضم صرح ضخم ارتفاعه 36 متر، وساحات واسعة، وأعمدة عليها نقوش بتحكي أساطير صراع حورس مع ست، ورسومات بتشرح الطقوس الدينية خطوة بخطوة. المدهش إن المعبد ده واحد من أكتر المعابد المصرية حفظا، لدرجة إن بعثة أثرية سنة 2024 قدرت تكشف الألوان الأصلية للنقوش، وكانت الأحمر، الأزرق، والأخضر، وحتى لمعات ذهبية كانت بتزين التماثيل. ولو حبيت تزور المعبد، فمواعيد الزيارة عادة من 6 الصبح لحد 6 المغرب في الصيف، ومن 6 الصبح ل4 العصر في الشتاء. وسعر التذكرة بيكون في حدود 180 جنيه للكبار و90 جنيه للطلبة، لكن ممكن تلاقي اختلاف حسب التوقيت. وأسهل طريقة من القاهرة هي الطيران لأسوان في حوالي ساعة ونص، وبعدها تاخد تاكسي ساعتين لإدفو، أو القطار للأقصر ومنها عربية حوالي ساعة ونص. معبد إدفو مش مجرد حجارة، ده كتاب تاريخ مفتوح بيحكي لك بأسلوب الفن والعمارة عن حضارة عمرها آلاف السنين. جرب تزوره وتخيل صوت الكهنة وهم بيرتلوا الطقوس وسط ألوان وزخارف ما شافهاش الزمن إلا نادرا.